السلام عليكم الشباب. كنا الحصة اللي فاتت بدينا على لوجيك سيكونسيال، ودرنا واحد اون انتروديكسيون ديال لا لوجيك سيكونسيال. قلنا بان راه لا لوجيك سيكونسيال سي الكومبيناتوار افيك ان في ميموار. دونك هنا كيكون لنا لا ميموريزاسيون ديال ليتاب بريسيدون. وشفنا اول باسكول ار اس اللي هي عندها جوج ديال لي زونطري وجوج ديال لي سورتي. قلنا ار سي ريزيت ولا لاري، وشفنا الاس ديال ميزون مارش ولا سيت. وشفنا هذاك الشيء في ليلابوراسيون ملي درنا لي كرونوغرام. على ديال لي كرونوغرام شفنا بانه ليطا ديال لا سورتي ديبون ديال ار و اس، والفو ايفيتي واحد لوكا اللي عندنا فيه ان ستادير نعطيه سي تو ريزيت. الفو ايفيتي هاد لوكا. غنكملو اليوم لو كور ديالنا بواحد لا باسكول، اون اوتر باسكول لي دو اكستريم امبورطونس اللي هي لا باسكول دي. دونك لا باسكول دي كما كتشوفوا في الديابو هي مصنوعه ولا متريتيات بواحد النور اولا ناند دي بورت ناند، 4 ديال لي بورت ناند، وهنا واحد لونطري هنا انفيرسور. داكوغ. بورت نون. كما كتشوفوا في لو شيما عندنا فيه جوج ديال لي زونطري تاع الباسكول دي. قلنا دو زونطري اي دو سورتي. توجور عندنا الكيو والكيو بار. قلنا الكيو والكيو بار سون دي زونطري دي سورتي اللي هما سي لانفيرس. مثلا الا بغيت ناخذ الان ولا الزيرو سي لانفيرس ديالها. ردوا البال في لي كرونوغرام انه الا كان عندنا هنا ان هنا خص يكون عندنا زيرو اولا هنا زيرو ان. بالنسبه لي زونطري اللي عندنا لونطري دي، دونك سي لونطري دي. وهنا عندنا لو كلوك. دونك كلوك ولا لوغلوج، واحد لونطري ديال لوغلوج اللي غنشوفو الدور ديالها. هاد لي زوغلوج عندنا جوج ديال لي تيب. غلوج كيسمى افرون مونطون ولا افرون ديسوندون. بور لا باسكول دي غنشوفو افرون مونطون بمعنى شنو كتعني هاد لوغلوج، بمعنى واحد المؤقت، بمعنى كيعطيني كيعطيني واحد السينيال اللي هو ان سينيال كاري كما كيبان لكم هنا فوق في الشيما. دونك هنا عندنا ان سينيال اللي هو كاري بواحد لا فريكونس معينه اللي نقدر نصايبوه بواحد السيركوي اللي هو ان او 555، بحال لو سينيال ديال لا فواتور. ستادير عندنا مره كيكون الان مره زيرو ان زيرو بواحد لا فريكونس واحد لا بيريود معينه. ونشوفوا بانه هاد لا باسكول ديبون ديال هاد لوغلوج اللي غنشوفوا الهدف ديالها باش نصايبوا لي كونتور سينكرون ولا اسينكرون. شوفوا هنا في لا طابل دو فيريتي اللي من ديالكم طابل دو فيريتي عندنا دو زونطري اوتوماتيكمون شحال ديال ماشي ما غنديروهاش بانه غادي يكون عندنا 4 ديال الحالات. دونك لا، لانه لونطرو ديال لوغلوج سا ديفير مع اونطري عاديه. هنا بالنسبه لا باسكول سي افرون مونطون، بمعنى غادي نشوفوا وقتاش لا باسكول اولا لوغلوج غتمشي من ليطا ديال 0 ل 1، 0 ل 1. هذا افرون مونطون. افرون ديسوندون اللي عندنا من 0 من 1 0. غنشوفوا في لا باسكول جي كا. داكوغ. هنا نشوفوا في لوكال الاول مثلا الخانه الاولى عندنا دي كو سوا. انا ملي كنلقى اكس بمعنى دي يكون فيه 1 ولا 0 جو مونفو. هنا كيبان لينا افرون ديسوندون. هنا لوغلوج الا كانت افرون ديسوندون بمعنى هابطه، هاد لو سينيال هابط لتحت، هنا كيكون لا ميموريزاسيون او لا ميموري نون تشانج، بمعنى كيقول لي بانه كي الا كانت فيها 1 تبقى 1، الا كانت فيها 0 0، بمعنى الا كان فرون ديسوندون. اما في الخانه الثانيه اللي كتبان لينا هنا الا كان عندنا افرون مونطون. دونك اللي كيهمنا في هاد لا باسكول هادي افرون مونطون وكان عند دي تيغالا زيرو، بمعنى جينا في دي لونطري ديالي زيرو، اوتوماتيكمون لا سورتي غتاخد زيرو والكيبار تيغالا ان. في الخانه الاخرى كما كتشوفوا هنا عندنا افرون مونطون. دونك هنا بمعنى سو كي ريبون لا باسكول ديالنا ودي فيها واحد، دونك لا سورتي تيغالا ان. اذا هنا بطريقه مبسطه الا كان عندنا دي تيغالا ان اوتوماتيكمون لا سورتي تيغالا ان، غير الشرط اللي يكون خص يجيني ديك لامبولسيون، تجيني ديك لامبولسيون ديال افرون مونطون. غنفهموا هادشي كتر في ليلابوراسيون ديال الكرونوغرام. كما كتشاهدوا هنا في هذا الكرونوغرام، هنا دينا الكرونوغرام ديالنا عندنا الانبوت هي لونطري، الكلوك هي لوغلوج، والكيو هي الاوتبوت سورتي. كما يقدر يكون عندنا الكيوبا. دونك هنا في هذا لو كا هذا اللي عندنا هنايا، دونك عندنا هذا لو كا
في هاد الحالة هادي دونك هنا من هاد لو كا عندنا لونطري اولا لا سورتي ديالي تيكالا زيرو. بالنسبة لا باسكول اولا لوغلوج مازال ما عطاتنيش لوغلوج، داكوغ تيكالا هنا زيرو اوتوماتيكمون. دونك زيرو زيرو غتعطينا لا سورتي تيكالا زيرو. كنمشي لهنا كتبان لي بانه دي طلعت لواحد، ها، ولكن لا سورتي توجور فيها زيرو، ها. دونك هنا عندي دي تيكالا ان ولا سورتي ديالي فيها ايكالا زيرو. علاش بقات في الزيرو؟ لانه ما جاناش هذاك لو فرومونطون، ها، بمعنى ما جاناش هذاك لو فرومونطون. كنشوفوا هنا الا جانا ان فرومونطون بمعنى لوغلوج بانت لينا لوغلوج ديالنا عطاتنا السينيا ان فرومونطون طالع، كنشوفوا دي الا كان فيها واحد راه غادي دوز لواحد، كان فيها زيرو دوز لزيرو. الوغ كو هنا في هاد لوكا اللي عندنا دي تيكال ان اوتوماتيكمون كتبان لينا لا سورتي ها هي طلعت عندي الان. با لا سويت نشوفو نسويفيو هنا غادي نمشيو بانه شوف لو كرونوغرام بانه جاني ان فرومونطون. في هاد لوكا كندير كنسطر هنا مثلا ملي غنبغي نطراسي الكرونوغرام ديالي نسطر بحال الشكل هذا. دونك هنا نشوف عندنا واحد اوتوماتيكمون تخرج واحد، ولكن شوف الفرومونطون فرون ديسوندون الا جا عندنا هابط هذا ديال لوروج كتبقى توجور لا سورتي ديالي تيكالا. علاش؟ لانه لا كونديسيون باش تبدل لا سورتي ديالي خص يجيني ان اوتر فرومونطون وخص دي تكون فيها زيرو. هي اللي غنشوفو في هاد الداتا شيت. هنا كيبان لينا بانه فعلا في هاد لو كا ملي جاني ان اوتر فرومونطون رسمو هنا هادي فرومونطون، هنا هادي فرومونطون هي طلع مثلا ملي كيطلع من ان زيرو، داكوغ. كنشوف هنا جاني ان فرومونطون دي تيكالا زيرو اوتوماتيكمون لا سورتي ديالي رجعت للزيرو. كنمشي تاني لهنا ميم انه شتي دي هنا طلعت لواحد ولكن توجور لا سورتي تيكالا زيرو في هاد لوكا هذا، داكوغ. دي هنا تيكالا زيرو، بالتالي هنا تيكالا زيرو. علاش؟ لانه ما جانيش الفرومونطون. كنمشي حتى كيجيني الفرومونطون كنشوف دي فيها واحد اوتوماتيكمون لا سورتي انسي دو سويت. دونك هنا الدور ديال لوغلوج انه واخا تكون عندي واخا تبدل لونطري حتى كيجيني لوردر من لوغلوج، داكوغ. لوغلوج هي اللي كتعطيني باش ندوز ليطاب اللي من بعد. هنا غنشوفو لا باسكول دي. دونك لا باسكول دي غادي تزادو عندنا جوج ديال لي زونطري اخرين اللي هو لونطري ديال، دونك كنقولو هادو لي زون انبوت يعني لي زونطري، داكوغ. هنا عندنا لي زونطري ديالنا 4 ديال لي زونطري. عندنا الدي والكلوك اللي شفناها هي ديال لوغلوج، وعندنا البريزيت والكلير. هنا البريزيت اش كتعني ليا؟ بمعنى انه ميزه ان مثلا الا بغيت لا سورتي ديالي ديما يبقى فيها ان، ديما يبقى فيها ان، اشنو خصني نعطيها؟ نعطيها زيرو. دونك الا عطيت هنا زيرو، ها، بمعنى ما عطيتهاش 5 فولت عطيتها 0 فولت، هنا توجور لا سورتي ديالي غادي تبقى كتساوي شحال؟ كتساوي واحد، داكوغ. نمشي لونطري الثانيه مثلا، لا رونطري الثانيه مثلا الكلير. الكلير اش كيقول لي الكلير؟ العكس ديال البريزيد. دونك هنا الا اكتيفيت الكلير ديالي سي ميزا زيرو، ها، عند تفعيلي بوضع زيرو فانه يجعل الخرج كيو تيكالا زيرو. بمعنى هنا الا عطيت هنا زيرو، ها، الا عطيت هنا زيرو، هنا شحال غتخرج عندي في لا سورتي ديالي؟ غتخرج زيرو. انا درتها من بعد، داكوغ. اذا هاد البريزيد وهاد الكلير غادي نحتاجوهم من بعد. مي دابا بور لي ديزاكتيف يعني باش ما يبقاش خدامين عندي ما يبرزطونيش انا في لو كرونوغرام ديالي، خصني هذا نعطيه واحد وهذا نعطيه واحد. ملي كنعطيه هذا واحد البريزيد كنعطيه واحد، داكوغ، والكلير حتى هو كنعطيه واحد. اشنو كيقول لي هنا؟ كيديزاكتيفا مابقاوش خدامين. نرجعوا للبريزيد. البريزيد كيقول لي هي ميزه ان، بمعنى بحال شفنا في لو ديماراج مثلا، خدينا واحد ليكزومبل ديال الديماراج ديريكت، يعني بحال شانتي ديريكتومون لا فاز لا ان ديال البوبينه، داكوغ. كندوز ديريكتومون كتاكسيتا، واخا نورك على المارش لاري كذا كيبقى توجور ان. الكلير هو بحال حليت داك الديجونكتور ديال لا كوموند، يعني واخا نورك المارش لاري ما دايزاش عندي لاليمونطاسيون. دونك هذا هو الدور ديال هاد كلير بريز. هنا نفس الشيء. انا كيبين ليا بانه عندي لوغلوج ديالي، عندي لي زونطري البريزيت والكلير، عندي لونطري دي ولوروج، عندي الكيو والكيوبا لي سورتي ديالي. وهنا هاد السامبول ديال اش الا عندي هاد المثلث هذا كنعني بانه افرون مونطون، يعني متى غادي تاثر ليا لا سورتي ديالي؟ الا جاني ان فرون مونطون يعني من 0 ل 1 اون دي كو اش est actif sur فرون مونطون. وهنا عندنا توجور البريزيت هي فورساج 1 وفورساج ا0 هي ديال كلير.
نمشيو لهنا لواحد الطابل دو فيريتي اللي غادي يجمع ليا كلشي هاد اللي كان. انا شفنا في الطابل دو فيريتي الاول ما دخلناش الكلير والبريزيد، ها. دابا غندخلو الكلير بريزيد. دونك هنا قلنا الكلير والبريزيد كاين واحد الحاله كيلفو ليفيتاي. هاد الحاله هادي هي هاد الحاله الاولى. دونك هاد الحاله اللي غادي، دونك الحاله اللي تانتيغدي، علاش ميمكنش نعطي المارش ولاري في نفس اللحظه. بحال الا عقلتو السيت والروسيت ما خصناش نعطوهم او ميم طون، يعني نعطيه المارش ولاري. مثلا هنا ملي غنعطيه زيرو زيرو بمعنى غنقول ليه حبس، عطيني لا سورتي ان وعطيها زيرو ميم طون، سي كي ني با لوجيك، يعني ماشي حاجه هي لوجيك نعطي الان زيرو. اذا هنايا زيرو زيرو الفو انتيغدي هاد الحاجه هادي. كاين لو كا الثاني، يعني الكازي الثاني، غنمشيو معنا الخانه الثانيه زيرو ان. هنا اش اكتيفيتي البريزيت كنأكتيفيه بالزيرو، بمعنى لا سورتي ديالي غادي يخرج غيكون فيها الان. هنا اكس اكس بمعنى واخا يجيني فرومونطون فرون ديسوندون دي يكون فيها ان ولا زيرو، ديما كنفورسي الان. نمشي للخانه الثالثه. اها دونك عندنا ان زيرو هنا اكتيفينا الكلير. دونك هنا الكلير اش غيقول لي بانه لا سورتي ديالي غادي يكون فيها زيرو، ميزا زيرو. عقلوا على هذيك كنحيد ديجونكتور ديالي. ولكن اللي كيهمنا حنايا دابا بور لانستون بالنسبه لا باسكول دي هي الحاله ديال ان ان، بمعنى ان ان ديزاكتيفيتهم بجوج، ديزاكتيفيت البريزيت والكلير، يعني هادو مبقاش اكتيف. بحال ما عندناش هادو لي زونطري هادو، ولا عندنا جوج ديال لي زونطري اللي غادي نهتمو بهم هما دي و اش. دي لونطري و لوغلوج اش. كنشوف هنا وافرون مونطون، دونك هنا عندي افرون مونطون. الى عندي دي تيغال زيرو دونك اوتوماتيكمون كيو تيغال زيرو. الى جاني فرون مونطون وكان عندي الان غيخرج لي ان. وتوجور عندنا بالنسبه للكيو الكيو بار ولا الكيو ان والكيو ان بار سي لا ميم شوز. اون دي كو لا سورتي recopie l'état de l'entrée D après présence du front montant sur H. بمعنى خص يكون عندي كيشوف لي دي كيفاش فيها، واش واحد ولا ان، وخص يجيني ان فرون مونطون. عاد كتبدل عندي لا سورتي. وقت تبدل دي وما جانيش فرون مونطون، هنا لا سورتي ديالي غتبقى اتكاردي مناش لا فالور. كانت في الزيرو غتبقى في الزيرو، كانت في الان غتبقى في الان. اذا جوج ديال لي كونديسيون تعقلوا اليوم انه لوغلوج زائد دي، لوغلوج زائد دي. نشوفوا هنا غادي نحتاجو سون لي داتا شيت، يعني لو سيركوي اون ريال. كيفاش داير لو سيركوي اللي غنخدمو عليه في التي بي ديالنا هو 74 74 74 باسكول دي فيها جوج ديال لي باسكول. دونك هنا كنشوفوا اي سيركوي كما شفنا مثلا ديال النان وديال الاوكس، ولا ليمونطاسيون ديالو من السات ديال موان، والفي سي سي كتكون عندنا في 14. وهنا راه عرفنا كيفاش كنقراو لو سيركوي ديالنا. هنا عندنا افرون مونطون باسكول دي افرون مونطون. دابا الشباب غادي نمشيو ننتقلوا، غندخلوا لواحد لو دوسي اللي غادي نوري لكم في لا بريزونطاسيون ديالنا. وغادي يكون فيه بلوتو غادي يكون فيه لي زيكزارسيس. ها غادي نديرو ان بتي كويز، يعني واحد نعطيكم دي شيما وانتم غادي تجاوبوا واش كيو غادي يكون فيها